البنات، ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير. نريدكم افيك نوفيل فيديو اللي راح تفرح البعض منكم باسكو قلتوا لي صافي لونطو ما درتناش فيديو مكياج ديرينا. دونك اون فا سورتير ان بتي بو من لي روتين و لي زاشا انسي دو سويت. سي با ان توتو مكياج تاع عرس ولا كاك شوز ديكستراوردينير. نقولها لكم ونعاودها لكم كوم اشاك فوا كنت ندير لكم لي فيديو تاع المكياج. نقول لكم بليك جو سوي با ميك اب ارتست، جو سوي با كوافيز، جو سوي ريان دو تو. هوايه لي غو سا ديفيرت، حاجه تقدر تعجبني انت ما تعجبكش، تعجبكم نتوما انا ما تعجبنيش، سي تو افي نورمال. دونك اليوم لو لوك لي فريمون il m'a été demandé plusieurs fois هو سي كو يا دي فام اللي يخرجوا يخدموا صباح ما عندهمش الوقت يمكيو، ولا البنات اللي يروحوا لونيفرسيتي وما ليهم سكي تو تافي اوسي نورمال ما يخليهمش يماكيو. دونك يقولوا لي ما نحبوش نخرجوا هكاك صوره، اعطينا حيل ولا اساليب تاع باش وجهنا يبان بون مين، يعني يبان بصحه جيده، ما نخرجش هكاك صفراء، ما نخرجش هكاك سيغني، ما نخرجش هنا كاع بال، يعني كاع كما نقولوا حنا صفراء بال صافي صفراء مصفاره. دونك قالوا لي الحيل اللي نقدروا نستعملوهم وباستعمال اقل عدد ممكن من المنتجات وزيرو مكياج. دونك زيرو مكياج je pense pas que ça fera l'affaire, mais شويه مكياج وحيل هكا صغار. لا بروميير دي شوز انه تكونوا كي تنوضوا الصباح تغسلوا وجهكم عادي. لا دوزيام دي شوز لازم نرطبوا لو كونتور دي زيو هنايا هاد المنطقه وحتى هنايا الفوق، باش الا درتو كاش بيبي كريم ولا درتو كريم سولير ما تحسوش هنا هذاك التشقق، ولا تحسوا هاد المنطقه هكا شغل يابسه كما يقولوا. دونك انا راح نستعمل هذه تاع لا مارك سيان ولا سيان، ما على باليش كيفاش ينطقوها اكزاكتومون. هاي ليك كيفاش جايه. دونك راح نرطب ليجيرمون ان شاء الله برك فيديو ما يجيش طويل. راح نرطب ليجيرمون لو كونتور دي زيو و نستعملوش يدنا كامل ولا نستعملو راحه الاصابع هنا هذا. دونك ناخذو نديرو هكذا افيك دي موفمون سيركولير، يعني بحركات دائريه. وهذا البرودوي اللي راهو هنا نطلعوه هكذا ونديرو حركات دائريه كوم سوسي. ما تزيروش، سي فريمون فو تابوتي. دونك غير هكذا تابوتي وهكذا، ولا ديروا هكا حركات كيما حبيتو مي ليجيرمون، ما تزيروش على صباعتيكم. فوالا. الحاجه الثانيه انه لازمنا ثاني ترطيب تاع الوجه، ماشي شرط يكون عندكم دي كريم غاليين. انا هذه السيان يا ربي دار 1.50 في ليدل، وهذه اللي كانت بعثتها لي لا مارك كلارنس. دونك هذه اللي راح نرطب بها وجهي. راني نكمل فيها باسكو كيما راكم تشوفوا خلصت لي. دونك ترطيب الوجه خطوه جد مهمه، سورتو اللي تخرج الصباح في هذاك البرد و نقولوا داك السميقري هذاك وجهك كامل يتشقق من البرد. دونك توجور اوسي نسيو نديرو دي موفمون سيركولير. فوالا. ابري على بالي ما عندناش الوقت الصباح نصبحوا كامل، لا غير هاك، غير طلسي وخرجي. فوالا. دونك نديرو هكذا ميم رابيد معليش سي با غاف، المهم رطبتي البشره ديالك. الحاجه اللي راح نروحوا ليها اللي مورا هذه هي انه نستعملوا سوا اون كريم سولير. فوالا. وكريم سولير نديروها الشتا ولا صيف، باسكو كاين اشعه اللي نتوما تقولوا نو ماشي الصيف، ماشي ديك الاشعه الضاره، مي نو. دونك لا بيبي باردون لو اني جايه وليدي اني جايه. ولا جو ديزي تقدروا تستعملوا لي كريم توتال يسموها هكذا، كاين اللي يعطوا لي كريم توتال ولا كريم سولير. كيما تقدروا تستعملوا اون بيبي كريم باردون ولا اون سي سي كريم. اون بيبي كريم باغ اكزومبل هذه تاع بورجوا، انا هذه كي نديرها يعني كوفرونس تاعها صفر، هذه برك تعطيك ايفي بون مين، ماشي الهدف تاعها انه فون دو تون تعطيك تغطيه كامله، نو هذه تعطيك برك اشراقه للوجه ما تبانيش ان بتي بو بال. مي انا هاد اليامات راني ان لوف هذه اللي جبونس مانيش راح نبدلها. لا بروف راني شاريه منها ان ستوك، سي لا سي سي كريم تاع لوريال واسمها غلام نيود. راح نسيي نقربها لكم هكذا، جيسبر كو راهي تبان لكم. فيها اس بي اف 20 وهذه انتي اوروجور ضد الاحمرار. كاين اللي تقرصهم ناموسه ولا تحمر لهم لو فيزاج تاعهم بزاف، ولا الصباح كي تخرجي وجهك يتشقق ومن بعد كي تدخلي للدار تغسلي وجهك كاع يحمر، ولا اللي عندهم وجههم يحمر بلا والو، احمرار هذاك الزائد تاع البشره، هذه تقضي عليه تماما. اون بليس تعطيك ان ايفي بون مين. دونك راح ناخذ كميه هكذا، وهذه اللون تاعها كيما راكم تشوفوه هنا ماشي لو يبان لكم في لا كاميرا، اللون تاعها يبان لكم خضر بصح هي من بعد كونت فولي تالي، يعني كي تمسحوها في البشره تاعكم وتوزعوها راح تاخذ نفس اللون البشره ديالك. دونك ما يهمش الا حتى ولو غلطتي لا بروميير فوا ودرتي اون طون يعني درتي كميه كبيره ما يهمش. دونك جو فيان لي تالي هكذا، ريحه تاعها تهبل
كيما راكم تشوفوا تقولوها اون ديري ان ايكران توتال. دونك هذه كي ديروها راح تعوض لكم على كلش. نو زانكيتي با يبان لكم بيضه بصح شوفوا شتو اون 2 3 سكوند راهي خدات اللون تاع البشره ديالي. دونك هذه هي الحاجه اللي مليحه تاع لا كريم هذه. اون بليس انا كي كنت نديرها ونخرج ماما كانت تقول لي وجهك راه صافي، باسكو صباح ما كانتش تشوفني واش كنت ندير قبل ما نخرجوا. قالت لي وجهك راه صافي وجهك هكذا هكذا. قلت لها ماما فوالا واش كاين. دايوغ حتى هي راهي شرات منها، ما فيها باس الا استعملتوها هنا تاني هكذا طلصتوها ان بتي بو بارتو. حنا اون طوندونس نطلصوها ان بتي بو بارتو. شوفوا ديجا دونك راحوا عاودوا ديروا لا فيديو في الديبي وعاودوا ديروها دوكا وشوفوا لا ديفيرونس. شوفوا اللي فيه اللي عطاتو للبشره. وما تخافوش او ميليو د لا جورني ولا في لافان تاع لا جورني وجهكم ما راح يتزيت، ما راح يزغد، ما راح يصرالو والو. الخطوه اللي موراها تبقى خطوه اختياريه اللي هو اونتي سيرن، مي ماشي اللي فيه كوفرونس واو، ماشي داك اللي يغطي لك كاع لي سيرن، باسكو كاين اللي كيروحوا يخدموا يحبوا يروحوا ان بتي بو ناتورال، بصح ناتورال بالهف. دونك هذه خطوه اختياريه، تحبي تخرجي غير هكا بالسيسي كريم تاعك، تحبي ديري ان اونتي سيرن. دونك انا راح ندير مي ليجيرمون، شوف ليجيرمون، وسوا تستعملوا افيك بيوتي بلندر ولا ديروا تقنيه الطبطبه غير هكا بالاصابع. فوالا جوست كوم سا. فوالا هكذا باش ما تبانش تخو لا ديفيرونس بين لو تان تاعنا و لي سيرن، مع انه ما راهمش يتغطاو كامل. فوالا كاين خطوه اللي موراها اللي انا تاني نسميها بالنسبه ليا اختياريه. هاد لا سيسي كريم قلت لكم ما راح تزيد لكم البشره تاعكم، ما راح تزغد، ما راح يصرى لها والو، مي اللي عندها البشره تاعها تتزيت بزاف ننصحها انه تحكمي فون دو تان ولا ليجيرمون. انا هذا سي بودر فينيش اش دي تاع نيكس كيما راكم تشوفوا ديجا حفرتها خلاص كامل. دونك تحكموا لو بانسو تنفضوه و توزعوه على كامل الوجه ديالكم. هذه اللي فريمون وجهها يزيت وتخاف، واللي وجهها ماشي مزيت تحب توحد ثاني لون البشره ديالها ولا بوبيير تقدر دير هذه الخطوه. دونك لحد الان تو فا بيان. دوكا نروحوا للحواجب والماسكارا. دونك اللي تحب بالنسبه للماسكارا اللي تحب دير ماسكارا ولا غسيل يكون خفيف، انا هذا تاع ايفروشي كاع يشكروا فيه، انا بان لي وكانه ما يدير والو، يطلع برك شفارتين، هذا ما كان ما يديرش حاجه كبيره. دونك سوا تحبي هذه الخطوه وشنو ديري ليجيرمون، شوفوا بين هاد العين وهاد العين نديرو ليجيرمون، يعني ما نكتروش. اللي تحب دير تاني في الشفارتين التحتانيين دير، خطوه اختياريه. مي اللي تحب تستعمل قلت لكم هكذا ماسكارا اسود يعني شوفوا فوالا، ولا اللي تحب تستعمل مثبت مثبت تاع الحواجب ولا مثبت ليسيل. دونك عندي انا هذا تاع لا مارك ايسانس، هذا يثبت الحواجب او ميم طون تقدروا تستعملوه في الشفارتين ديالكم. دونك مكتوب هنايا مكتوب لاش اند ايبرو اللي هو جاي هكذا شفاف كيما راكم تشوفوا، وديريه في شفارتك هكذا سيداتي. بون ما جبتش انا مرايه قدامي، جيسبر كو برك يتبان لكم مليح. دونك شوفوا تحبوا هاد لي في ولا تحبوا هاد لي في، سي كوم فو فولي. مي انا صراحه جو بريفير ان ماسكارا باسكو هذاك تاع مثبت ما يدير والو، بور مو ما يدير والو، يثبت الحواجب بوتيتر باش ما يطلعوش كوشي دغوات، مي بالنسبه للشفارتين نو. دونك ليجيرمون ماشي داك المكياج ثقيل. وبالنسبه للحواجب اللي ما تلقطش حواجبها وعندها سي نورمال الزياده هذيك، تحكمي مثبت تاع مكياج باردون تاع شفار تاع الحواجب هذا ونديرو هكذا. رانا كملنا. دوكا بالنسبه للفراجو، اللي تحب دير فراجو عادي دير فراجو عادي، مي يكون اللون تاعو خفيف ظريف، ولا ننصحكم بهادوما لي فراجو. انا عندي هذا تاع ريمال لندن اللي جاي كريمه كيما راكم تشوفوا. ناخذ هكذا بصبعي وندير هكذا ليجيرمون باش يعطينا برك بون مين ما نبانوش صفاره. فوالا ليجيرمون نزيد ندير هنا ونوزعو الاطراف الاصابع ديالي هكذا. ولا تحبي تاخدي ثاني ان بانسو
وديري له هكذا مي ليجيرمون. شوفوا عطانا غير ولاو شويه ورديين. هذا ما كان. اللي ما عندهاش هذا كريمي تاني تاخذ ان روج على يكون اللون تاعو وردي ولا اورانج، تاخذ شويه هكا في صباحها كيما كي درت انا وتمشيه بيدها ومن بعد دير البانسو هكا باش ما يبانوش بلاك في وجهكم. بالنسبه لي انا جي تيرميني. نقدر نخرج حتى هكذا يعني بفمي بدون روج عليف. مي اللي تحب دير روج عليف عندكم سوا الماجيك لو فامو ماجيك، ديري شويه منه وتخليه يعطيك شفاه ورديه، ولا تاخدي ان روج عليف وديريه هنا في يدك ومن بعد تستعملي طريقه الطبطبه. سمحوا لي غسلوا لا ماما غسلوا جاري. ادم اليوم حلف يصرعكم، اليوم غير يصرعكم ادم. حبي يشارك شويه. خلاص كملت صح روح. عفوا على الازعاج. دونك انايا سي ديرني طون راني نفضل نستعمل هدايا. دونك نعطيكم لا ريفيرونس تاعو. هذا على بالي بلي راح يعجبكم كامل، اللي جايه بيضاء اللي سمراء اللي البشره تاعها داكنه اي وحده. دونك هذا سي لو روج اديسيون سوفل دو فيلفيت تاع لا مارك بورجوا. دونك هذا الداخل جاي جيل، جو سي با لا راح يبان لكم بيان. استنى نشوف برك تبان لكم شويه لا تكستور تاعو. شوفوا كيفاش جاي شغل جل مي ماشي كاع فونسي لا كولور تاعو. دونك مسحوه بيان وشوفوا سكو سا فا دوني. شوفوا لا ديفيرونس بين الشفاه التحتانيه والفوقانيه. دوك نقرب لكم كاميرا باش تفهموا مليح. شفتوا تقولوا لي جو تاعكم لونتوهم ليجيرمون بان روج عليف مي هو جاي اني فيه جل. فوالا شوف سي با ان روج عليف مي سي ان جيل باسكو هذا مكتوب سوفل دو فيلفيت ماشي لو فيلفيت هذوك كلاسيك. ومن بعد الا حبيتي يعني تنقصي من الروج عليف هدايا ولا اللي تحب كاع ما ديرش واللي تحب تنقص تاخدي ان بو دو بابي. انا ماوش عندي هنا بابي وديري ليجيرمون هكذا في يدك في فمك باردون افيك لو بابي اي فوالا سكو سا دون. دونك شوفوا هذا سان لوك اللي تقدري تروحي تخدمي به سورتو اللي ما يديروش ماكياج باسكو كاين اللي يديروا ماكياج ما عندهمش مشكل. دونك انا صراحه هذا يساعدني كي باغ اكزومبل يكون عندي ان رونديفو الصباح وما يكونش عندي وقت، ولا ان شاء الله كنولي نخدم ونخرج بكري. كي كنت نخدم تاني في الجزائر كان ما عنديش الوقت، كنت نحكم غير الماسكارا ندير هكذا شويه فراجو هنا والروج على ندير في ساكي نديرو في الطوموبيل. دونك اون كومبرون بلي صباح نوضو نتجراو مع دراري ما عندناش الوقت. جيسبر كو هاد لي بتيت زيدي اللي عطيتهم لكم ماشي فريمون تقنيات مي دي بتيت زيدي اللي يقدروا يساعدوكم يكونوا عجبوكم. جيسبر كو لا فيديو تكون بدت لكم شويه على لي فيديو اللي فاتوا. ما بقى لي نقول لكم تهلاو لي في روحتكم. تلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام.